السلام عليكم خوتي المتابعين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في القناة ديال اختكم سناء، القناة المتواضعه. ايوا دابا غنشارك معكم اليوم ديالي، الروتين ديالي خوتي، وقبلوا على اختكم. وغنشارك معكم دابا الغدا. غنعمل الحوت راني جبدته وغسلته. كما كتشوفوا الحوت ها هو راني غاسلاه، هو الحوت غسلته ديال ال barrage ديال البلاد، يعني ديال سد الوحده. راني غسلته وهذه غنشرملها، نعملها في الفران مع الخضره. دابا غنشرملها هادو غنقليه للغدا. هنايا عندي دابا هنايا القزبر والمعدنوس، غنطحنو دابا في ال hachoir. الثومه عندي، العطريه عندي، التحميره الحمراء، الكمون. ما عنديش السودانيه، هذه شوية الهريسه كانت عندي في الفريغو وغنديرها، هذه الهريسه حارة، والملحه والحامض، ضروري من الحامض. ندير الربيع. عندي الثومه، هنا العطريه، شوية الملحة. طبعا نطحن كلشي، يعني شوية تاع الماء شي تطحن حامض. دابا غنطحن كلشي في الهاشوار. آه يا ليلى وصلت على نبي، آه يا ليلى وصلت على نبي، نور الله وانت ماشي، آه يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهي في السلام، آه يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، آه يا ليلى وصلت على نبي، وبذكري الجلالة، آه يا ليلى وصلت على نبي، من مدة وانا آه يا ليلى وصلت على نبي، على دار سيدي، آه يا ليلى وصلت على نبي، قالوا لي في الشوارع، يا ليلى وصلت على نبي، ومولاي علي بن رشاد، يا ليلى وصلت على نبي. يوم الحد خرج السراب نادي، يوم الحد خرج السراب نادي، واللي يلقاني يداويني بالنية، اللي يلقاني يداويني بالنية. علت عيني نسمة وشفت صافي صوردي، علت عيني نسمة وشفت صافي صوردي، نهار نجوم يا سيدي وضوى عليا، نهار نجوم يا سيدي وضوى عليا. سرك فعل درت الطاجين مطيشه la sauce، هو كيطيب هانتوما. هنا كنقلي الحوت. دابا خوتي غنشر تلفني ولدي والله، فقصني اليوم، فقص باش يتسخر لي ولا لا فقصني. المهم هنايا عندي دابا غنشرمل شوية البقوله، عطاتها ليا جارتي طيبة على العواد، والله الا جات غزاله، طايبه على خاطر، طايبه مزيان. وفيها ريحه ديال الدخان، وهذه كتجي زوينة احسن من فوق البوطه كتبوخ. المهم دابا غنشرملها. راني عملت هنايا التحميره، فلفله حمراء، عملت الكمون، عملت شوية الحار الحامض، الملحه، عملت هنايا شوية الزيت. دابا غنخليها زيت بلديه وزيت الروميه. دابا غنخليها تقلى مزيان، نقليها، غنضيف اما تقرب طيب ما تقلى مزيان غنضيف فيها شوية الزيتون محمض. دابا هي تقلات مزيان، تقلات، شوفوا هي مع الزيتون محمض. هذا عن الزيتون محمض كيجي زوين، غنضيفو هنايا. انا ضفت هنايا الزيتون يجي واعر، نقول الزيتون محمض. بعد نحرك كامل، نحرك. غنضيف الزيت بلديه، راني ضفت في الاول وانا كتعجبني الزيت البلدية، درت عشوي بدات الزيت البلدية وانا غنحرك، حيت اصلا البقوله كتبغي الزيت. نحركها مزيان. دابا ها هو بدا الغدا ديالي اخوتي، قبلوا على خاطركم. هذه البقوله اللي شرملتها تما كتجي بهاد الطريقة، كتجي غزاله. هانتوما تبقى سخونة ولاصوص ديال المطيشه. ايوا الحوت مقلي، الحوت مقلي. هانتوما هذا هو غدايا المتواضع. قبلوا على خاصكم اخوتي، الا عجبكم الفيديو عملوا لي تعليق. وبارطاجوا لي الفيديو مع الحباب ديالكم والاصحاب والاصدقاء.